حقائق وخرافات على القهوه. القهوه كدير الجفاف في الجسم؟ لا، القهوه هي مضره للبول، يعني انها كتخليك تدخل الطواليت بزاف، ولكن حنا غالبا كنشربوا الماء مع القهوه، واصلا الماء اللي فيها كيعوض الجفاف. المراه الحامله ممنوع عليها تشرب القهوه، هادشي ما كاينش. المراه الحامل ممكن تشرب القهوه، ولكن غير ما تكثرش منها، واحد الكميه قليله ومعقول. واش القهوه كتسد الشهيه وكتعاون في نقص الوزن؟ ممكن، ولكن بطريقه غير مباشره، حيث القهوه كتقدر تحسن من صحه الكبد والجهاز الهضمي بشكل عام. القهوه كتنقص الكالسيوم من الجسم. القهوه ما عندهاش تاثير مباشر على الاملاح المعدنيه اللي عندنا في الجسم، وخصوصا الكالسيوم، خصوصا اذا كانت عندك تغذيه متوازنه.